اذا بعد ما حطينا لو شيما ديالنا كما هو قدامكم غادي نبداو دابا كما قلنا لا كونفيغوراسيون. الوغ غادي نمشيو نبداو كما شفنا دونك مع R1. R1 ديجا سميناه R1 هنايا في لي كونفيغوراسيون درنا لونكابسولاسيون في السيريال بلاتي نعطيه لكم. دونك درنا لونكابسولاسيون في هذا السيريال 2/0 2/0 اللي هو هذا السيريال هذا. اوكي هذا هو اللي بدينا. دونك اوتوماتيكمون غادي نكملوا لي زوتر كوموند وحنا كما قلنا اليوم غادي نديروا فريم ريلي باوند تو باوند. اوكي ومن بعد غادي نشوفوا الملتي باوند انسي دو سويت. دونك وهو اللي غادي نشرح في الكور من بعد لي تيب ديال الفريم ريلي. دونك غادي نكملوا كما قلنا. الوغ غادي نديروا انترفيس سيريال 2/0 وغادي نديروا بوين. الوغ لاحظوا هنا غادي ناخذوا على حساب لي دي ال سي اي. غادي ناخذوا في الاول دونك 101. شنو قلنا على غادي نرقموا 100 102. شنو هو ذاك الرقم 102 102 هو الرقم ديال الدي ال سي اي اللي غادي يربط لنا بين الروتور R1 مع الروتور R2. صافي دونك هذا غادي نعتبروه هذا يعني هذا هو لو شومان اللي غادي يربط بيناتهم. دونك هنا غادي نقولوا الباوند تو باوند. هذاك الرقم راه ممكن دير اي رقم بغيتي ولكن حنا غير باش نفهموهم ويسهل علينا الفهم. دونك الوغ قلت يعني باش يسهل علينا الفهم واخا تقطع شويه لا كونيكسيون ربما كاين شي تقاله ولا شي حاجه سيل بوبلي راه كتقطع مره دونك نحاولوا دائما نبقاو في لاصه. الوغ انترفيس سيريال 2/2.0.102 صافي دير هاد لا لين غادي تربط لنا بين الروتور 1 مع كما قلنا مع الروتور 2. دونك باوند تو باوند. دونك باوند تو باوند. فوالا باوند تو باوند. فوالا باوند تو باوند اونطري. عندي شي دونك سي بيان. دونك باردون. دونك غادي انا خصني نخرج قبل من هاد الانترفاس. دونك اكزيت. دونك انترفيس. دونك فوالا خصني نكون في المود كونفيغوراسيون جلوبال. اوكي انترفيس سيريال واخا الا سمحتي عافاك انترفيس سيريال 2/0.102. Voilà, pound to pound. Voilà, c'est bien. Pound to pound, c'est bien. Entrée. فين كاين الخلل هنا دونك ماشي مشكل. alors pound to pound voilà. اذا interface serial 2/0.102 pound to pound. قلنا غادي نخدموا بالفريم ريلي pound to pound. متفقين؟ alors هنا من بعد غادي نجي حنا قلنا هاد 102 راه هي ديال دي ال سي اي 102. غادي نجي غادي نسميه هذاك الدي ال سي اي. دونك غادي نقول له فريم فوالا فريم ريلي فريم عفوا ريلي. فوالا اش ما كنبغيش ندير فوالا. دونك انترفيس اوتوماتيكمون اش انترفيس دي ال سي اي 102 اوتوماتيكمون كنقول له هاد الانترفاس اللي غادي نكريو هنا ديال باوند تو باوند راه بغي عطيناه واحد النيميرو ديال دي ال سي اي اللي هو 102. متفقين؟ دونك حنا عطينا نيميرو دي ال سي. دابا غنعطيوه لادريس اي بي. اوكي غنعطيوه لادريس اي بي. عقلتوا باللي قلنا عندنا هنايا دائما الشيما انا بغيتو صراحه ما نعرفتش واش نحطهم قدامنا بجوجهم ولا. دونك هنا اوتوماتيكمون راني في هذا راني في 101. دونك عطيناه بوين 1 بوين 1 هذا بوين 1. اوكي دونك اللي هو 100 قلنا 100 102 بين هذا وهذا. دونك عطيناه لادريس بوين 1. متفقين؟ سي بيان. دونك غادي نرجعوا ل R1. الوغ غادي نقولوا له اي بي ادريس فوالا 200.20.1.1 الماسك اللي هو سلاش 30 255 255 255 252. متفقين؟ اونطري. الوغ غادي لاكتيفاسيون ديال الانترفاس من بعد ناكتيفيهم في مره واحده لان عندنا دابا دي سوبز انترفاس. هذا سي ان سوبز انترفاس. دونك بعد ما نكريو لي سوبز انترفاس كاملين من بعد نديروا لهم يعني لاكتيفاسيون. دونك غادي نمشي دابا نكريي لي سوبز انترفاس الجوج.
فوالا دونك سوب انترفاس الثاني نحاول نعتمد على نفس لا كوموند اللي كنا درنا. دونك هذا غادي ندير فيه 103 اوكي 103 لان قلنا عندنا دو ليني، عندنا وحده دي ال سي فيها 102 اللي كتربط بين ار 1 مع ار 2 والاخرى 103 اللي غتربط لنا اللي هما هادو. انا كنبغي غير باش تفهموا مزيان. دونك وحده غتربط لنا دي ال سي هنا اللي هي 102 بالنسبه لار 1 والدي ال سي هنا اللي هي 103 بالنسبه كذلك لار 1. دونك رانا حنا دائما في ار 1. الوغ 103 دونك هي هذه اونطري. دونك لا ميم شوز غادي نعطيوها يعني لاي بي ادريس، نسميو بعدا الدي ال سي نعطيوها رقم الدي ال سي. دونك قلنا فريم ريلي دونك نعتمدوا على نفس لي كوموند اللي كانوا عندنا من قبل. دونك هنا غادي نعطيوها فريم ريلي 103. متفقين؟ حفظوا معايا لي كوموند سيل فو بلي. دونك 103 راني في ار 1. الوغ هنا نعطيها لادريس اي بي ديالها اوتوماتيكمون. لادريس اي بي غتكون مختلفه على هذه. دونك هذه فيها 3 2 ها هي نعطيها لكم تشوفوها هنايا. دونك فوالا الوغ غتكون فيها 223 2 223 2 متفقين؟ 223 2 223 2 223 2. اما بالنسبه للماسك فدائما سلاش 30. اوكي دائما سلاش 30. فوالا دونك هنا كنكون ساليت. الوغ غادي نخرج غادي ندخل الانترفيس فاست ولا سيريال عفوا 2 سلاش 0 اللي هو كيجمع هاد لي سوب انترفاس كاملين. وما غاديش نبقى ناكتيفي كل واحد نو شات داون في كل واحد. دونك كنديرها مره واحده هنايا نو شات داون اوتوماتيكمون كيتاكتيفاو في خطره. فوالا ها هما تاكتيفاو في خطره. دونك هذا وهذا فوالا اللي كيهموني انا. دونك ها هما تاكتيفاو في مره واحده. متفقين؟ فوالا دونك هنا كنكون ساليت مع هذا الروتور هذا. الوغ غادي ندير دو الرايت. اوكي مشى هذا الروتور. الوغ غادي نمشي عفوا دونك غادي نمشي للروتور ار 2. غادي نمشي للروتور ار 2 اللي هو هذا. متفقين؟ دونك في ار 2 نفس لي كوموند اوتوماتيكمون نفس لي كوموند. الوغ فوالا ار 2 هو هذا. دونك غادي نمشيو. الا ما كيبانش عندكم شي حاجه سيل فو بلي علموني سيل فو بلي. انيبل كونفيغور تيرمينال. اوتوماتيكمون غادي نسميوه باش نبقاو نعرفوه دائما هوست نيم ار 2. اوكي هوست نيم ار 2. الوغ نفس لي كوموند غير غادي يتبدلوا لي الدي ال سي اي. دونك غادي ندخلوا الانترفيس انترفيس سيريال جوج سلاش صفر. ياكم جوج سلاش صفر سيل فو بلي. دائما نعطيناهم كاملين اعتقد جوج سلاش صفر هما هادو. ها انت جوج سلاش صفر هنا كذلك هنا جوج سلاش صفر. دونك فوالا وغادي نديروا لونكابسولاسيون. فوالا وغادي نديروا لونكابسولاسيون. ردوا البال هنايا راه كندخلوا انترفاس عاد كنبدلوا لونكابسولاسيون. اونكابسولاسيون دونك غادي نديروا فريم رولي. اوكي اونكابسولاسيون فريم رولي. وهنا غادي نكريو لي الدي ال سي ديالنا. فوالا غادي نديروا نخرج هنايا انتر فيس سيريال جوج سلاش صفر بوان. دونك هنا اوتوماتيكمون عندي 201 لانني دابا في ار 2 غادي ندير يعني اللي غادي يربط لي بين الروتور الثاني مع الروتور الاول باوند تو باوند. دابا حنا كنديروا الفريم ريلي باوند تو باوند اونطري. فوالا غادي نعطيه يعني لي الكونفيغوراسيون ديالو بين الروتور الثاني والاول. الى لاحظتوا هنايا دونك هي هذه بين الروتور الثاني والاول. عندنا في لادريس اي بي هنا 221.0 والدي ال سي 202. دونك غادي نعطيو 202 من بعد نعطيو لادريس اي بي. متفقين؟ وردوا معايا البال سيل فو بلي. دابا اعتقد راه بقاو كيتوضحوا عندكم الامور. الوغ غادي نعطيوه دي ال سي اي دونك مينيسكول ماجيسكول ماشي مشكل. فريم ريلي دونك فوالا فريم قلنا فريم ريلي انترفيس دي ال سي اي. دونك انترفيس دي ال سي اي فريم ريلي انترفيس دي ال سي اي غادي نعطيوه دونك 201. صافي فوالا اونطري. الوغ لادريس اي بي لاحظوا لان كنا قلناها. دونك لادريس اي بي هنا هي 221.2 221.2 غتبقى لي من هاد الجهه 222.1. دونك هنا 221.2. دونك فوالا
هي اللي غنعطيو هنايا. الوغ اي بي ادريس، اي بي adresse. Donc, voilà, 200, قلنا 20, 2, عفوا 1.2. Donc, masque, c'est 255, 255, 255, 252, entrée. Voilà. اعتقد سالينا معاه. دونك غادي نمشيو للانترفاس دي ال سي اي الثاني اللي هو دونك 203 لان سالينا مع 202 203. اوكي. دونك في 203 اوتوماتيكمون باوند تو باوند حتى هو غادي ناخذوا نفس لا كوموند ديال الفريم رولي انترفاس دي ال سي اي. غادي نعطيو لو نيميرو دو دي ال سي اي. هنا كنحددوا كما قلنا لو نيميرو دو دي ال سي اي اللي هو 203، يعني لو شومان اللي غادي تبقى تاخذوا هذاك الفريم رولي. وراه شفنا في الدرس باللي دي ال سي اي دونك هناك فاش كتمشي نمشيو لي داتا دونك 203. فوالا فوالا. ولادريس اي بي هنايا غادي تكون هي دونك لادريس اي بي هي 2 2 1. اوكي 2 1. فوالا 2 1. دونك اي بي ادريس وانتبهوا معايا سيل فو بلي. دونك هذه غادي تكون هنا 2 2 1 2 1. هي هذه نتاكدوا دائما سيل فو بلي باش ما نخلقوش شي مشكل. دونك هي هذه 222 2 1. هي هذه 2 1. متفقين؟ فوالا. دونك غادي ندخلوها سي بيان. غادي نخرجوا ندخلوا لذاك الانترفاس انترفيس سيريال 2/0 اونطريو. غادي ناكتيفيو هذوك لي لي سوب انترفاس نو شات داون. فوالا الا لاحظتوها ما تاكتيفاو لي سوب انترفاس ديالنا هما هادو. نخزنوا دو رايت سي بيان. غادي نمشيو دابا التروازيام روتور اللي هو R3. R3 كذلك عنده جوج ديال لي دي ال سي اي وجوج ديال لي زانترفاس. دونك فوالا غادي نمشيو عنده 301 مع الروتور 1 و 302 مع الروتور 2. دونك هذاك الشيء اللي غنديرو اوتوماتيكمون. شي سؤال هنايا الشباب؟ انا نعطي لكم. شوف دابا سيل فو بلاي. مزيان دابا؟ مزيان سي بيان. شوف الا مزيان عافاك. دونك الى ما كانش قولوها لي. دونك enable دونك configure terminal سي بيان. هكاك ديما حاولوا. شكرا مدموس. دونك configure terminal. alors host name دونك هذا سي R3 اوكي. les mêmes configurations. غادي ندخلوا l'interface serial 2/0 وغادي نديروا l'encapsulation فريم رولي. اوكي انكابسولاسيون فريم رولي. من بعد غادي نمشيو نكريو ندخلوا لي سوب انترفاس انترفيس سيريال 2/0 بوين. دونك حنا في الروتور 3 غادي نديروا 301 باوند تو باوند. اوكي دونك كما قلنا حنا كنديروا الفريم رولي باوند تو باوند. فوالا. وغادي نعطيو لو نيميرو ديال دي ال سي اي. دونك فريم رولي انترفيس دي ال سي اي اوتوماتيكمون سي 300. عفوا ربما وقع انقطاع ما انتبهتلوش وكنت خدام. دونك اوتوماتيكمون لاحظوا شنو درت هنايا. دونك ما عرفتش فين وصلت عندكم ولكن المهم اون توكا بعد ما دخلنا للانترفاس سيريال 2/0 بدلنا لونكابسولاسيون هنا ودرنا اونكابسولاسيون فريم رولي. خرجنا من هذا الانترفاس. اتونسيون ردوا البال هنا. دونك ضروريه. دونك وكندخل للسوب انترفاس كنكري سوب انترفاس اللي هو سيريال 2/0.301 باوند تو باوند. بعد ما كنكري هذا الانترفاس كنقول له بلي بغيت ندير فريم ريلي باوند تو باوند يعني دو تيب باوند تو باوند. اوتوماتيكمون كنعطيه لو نيميرو ديال دي ال سي اي اللي غادي يعتمد في هذاك الارسال بين الروتور 3 مع الروتور 1. دابا كنعطي لادغيس اي بي بعد هذا الفريم ريلي انترفاس اللي هو الدي ال سي اي في هذا الانترفاس. دونك كنحدد له لو نيميرو ديال الدي ال سي اي. انا حددته اوتوماتيكمون. غادي نشوفوا دابا لادغيس اي بي بين هذا الروتور 3 مع الروتور 1. دونك هنا هو 223 وهنا كاينه 1 صافي 223 1. عقلوا معايا 223 1. اوكي الوغ غادي نعطيوه اي بي ادريس اللي هي كما قلنا 223 1
الماسك هو 255 255 255 252 اونتري. دونك هنا سالينا مع هاد السوبز انترفاس ديال هذا الروتور هذا الاول. دونك غادي نمشيو 302 مع بين الروتور يعني 3 مع الروتور الجوج دائما فريم ريلي باوند تو باوند يعني تيب دو تيب باوند تو باوند. اوكي الانترفاس دي ال سي اي اوتوماتيكمون غادي نعطيوه 302. داكشي باش خدينا ارقام بساط باش تبقى تبان عندكم لان كيما قلت لكم بين الروتور 3 مع الروتور 2. دونك كتبقى لي لادريس اي بي اوتوماتيكمون هنا فيها دونك جوج اعتقد بلاتي نعاود نتاكدوا مزيان. دونك هي هذه جوج دونك جوج هنايا عندنا جوج متفقين. دونك جوج فوالا. الوغ غادي نجيو هنايا غادي نديرو جوج وهنايا ونديرو هنايا جوج. دونك غنديرو جوج هي هذه وهنايا تنكونوا سالينا مع هاد هادوك نشوف. دونك درنا فوالا درنا 301 هو هذا وهذا 302 هو هذا سي بيان. دونك غنخرج وندير لاكتيفاسيون ديال لي زانترفاس. دونك غادي نمشي لانترفيس سيريال 2/0 وغادي ندير نو شات داون فوالا وندير دو رايت. دونك ها هما لي سيريال لي سوب انترفاس بجوجاتهم ها هما تاكتيفاو فوالا سي بيان. دونك هنا تنكون ساليت مع لا كونفيغوراسيون ديال لي روتور فوالا هكا هي غتبان عندكم فوالا سالينا مع لي زانترفاس روتور يعني بثلاثه بهم. دابا واش هذا الشيء كافي باش ان لا كونيكتيفيتي تدوز اوتوماتيكمون؟ مازال ماشي كافي وهانتوما لاحظوا. دونك هنا نورمالمون رانا في ان ريزو اللي هو ديستون ولكن الا حاولت انني نصيفط لي فوالا لي ميساج اوتوماتيكمون فوالا ما غاديش يدوزو. هانتوما كتبان عندكم ياك. دونك ما غاديش يدوزو لا ميم شوز دونك بينات هادو كاملين. دونك ما غاديش تكون يدوزو. شنو باقي خصني؟ باقي خصني ندير لا كونفيغوراسيون ديال هاد الكلاود. اوكي دونك في الكلاود شنو غادي ندير؟ الوغ في الكلاود غادي نحاول نمشي لشاك سيريال فوالا نبدا لان عندي هنا كما شفتوا عندي سيريال 0 وهنا سيريال 1 وهنا سيريال 2. اوكي دونك غادي نحاول نعطيكم لافيشاج ديال ليكرون كامل باش تتبعوا معايا مزيان. دونك هنا لاحظوا عندنا كتبان لكم دابا ليكرون كامله ياك الشباب. دونك هنا عندنا سيريال 0 فوالا. اذا شكرا مادموزيل شكرا مسيو عادل كذلك. دونك سي بيان. دونك هنا سيريال 0 اللي هو هذا وهنا سيريال 1 اللي هو هذا وهنا سيريال 2 اللي هو هذا. الوغ شنو غندير فيهم؟ الوغ غنمشي لسيريال 0 هو هذا ياك سيدي. دونك اوتوماتيكمون راه البورت ستاتيو از اون ها واحد. دونك غادي نجي غادي نكريي لي الدي ال سي اي ديالي. الوغ غادي نقول له هنا دونك مثلا الرقم دي ال سي اللي هو 102 غادي نعطيوه السميه ديالو. غادي نقولوا له هذه سي اون ليزون بين ار 1 و ار 2 صافي. وردوا معايا البال. دونك 102 قلنا قبيله قلنا واحد سي لو روتور 1 وقلنا 2 سي لو روتور 2. دونك انا زدت لها السميه انا باش ناكدها اكثر. الوغ سا فو دير 102 سي اون ليزون اللي كي ريلي لو روتور او بيان كي دوا ريليي لو روتور R1 et R2 فوالا. دونك غادي ندير لها اجوتي فوالا. دونك ها هي الاولى. غادي نزيد كذلك يعني لي دي ال سي اللي كاينين في هاد مع سيريال 2. يعني سيريال 2 كاينه عندنا R1 كتربط مع R2 بهاد R1 R2 اللي هي 101 زائد شنو اخر زائد كذلك هاد سيريال 2 بغينا نربطو بين R1 مع R3 صافي دي غادي ندير 103 اللي هي R1 مع فوالا درت هنا في الدي ال سي لو نيميرو دو دي ال سي سي 103 و 103 بغينا يربط بين R1 و R3 غادي ندير لها اجوتي كذلك هنا هاني اجوتيتها. دونك ها هي تزادت هنا سي بيان. الوغ نكتفي هنا في السيريال 0 الربط بين هذا وهذا. دابا غادي نمشي للسيريال عفوا سيريال 1. دونك في سيريال 1 هنايا في سيريال 1 غادي نربط
اللي هو هذا غادي نربط بين ار 2 مع ار 1 بواحد لو نيميرو دي ال سي اي. دونك ها هو غنجي هنايا سيريال 1. دونك غادي ندير 201 اللي هو ار 2 ار 2 مع هذه غير تسميه مع ار 1 صافي. فوالا تنقول له باش غادي ياسوري ديك لا كونيكتيفيتي بينات هادو بداك الدي ال سي اي. يعني الدي ال سي اي 202 الا بغينا نصيفطو من ار 2 لار 1 دونك غادي نستعملوا داك الدي ال سي اي اللي هو 202 اللي سميناه ار 2 ار 1 صافي. كذلك غادي نقول له ار 2 ار 3 ار 2 ار 3 غادي يربط لي غادي نسميه ار 2 ار 3 هنا يعني 203 دي ال سي 203 اللي هو حنا ديجا فكرنا باش غادي نربطوا بين ار 2 ار 3. انا سميتو هنا ار 2 هذه غير تسميه ار 2 ار 3. دونك هو غادي يعتمد الروتور 2 فاش يبغي يتواصل مع ار 3 غادي يعتمد هذا لو نيميرو هذا الدي ال سي اي هذا اللي هو 203. سي بيان. دابا بقى لي واحد لانترفاس سيريال اللي هو سيريال 3. الوغ سيريال 3 غادي نربط كذلك بين ار 3 مع ار 1 و ار 3 مع ار 2. دونك غادي نقول له هذه هي البوينت تو بوينت. غادي نقول له 301 الوغ اللي بغيتها تربط بين ار 3 مع ار 1 فوالا. هنا دونك لو دي ال سي نيميرو 301 اللي السميه ديالو ار 3 ار 1 حنا اوتوماتيكمون غادي في هذا السيريال 3 غادي يبقى يدوز الا بغى يتواصل الروتر 3 مع الروتر 1 دونك غادي يدوز مع عفوا هذا السيريال 2 نعاود. دونك سيريال 2 دونك غادي تكون لو دي ال سي نيميرو 301 اللي السميه ديالو ار 3 ار كما قلنا ار 1 يعني بغيناه باش بقى يستعمل هذا الدي ال سي باش يكون تواصل بين الروتور 3 مع الروتور 1. كذلك غادي ناخذوا 302 ولا حتى تقريبا درتهم كاملين باش الاساس هو نفهموا. دونك والا راه كان ممكن ندير غير واحد يعني واحد العدد محدود اقل من هذا دونك غادي تكون لا كونيكتيفيتي ولكن انا الاساس هو نفهموا. دونك دي ال سي نيميرو 300 كما قلنا 300 عفوا 2 بغينا يربط بين الروتور ار 3 مع الروتور ار 2. دونك الا لاحظتوا كل روتور شنو درنا له جوج ديال لي شومان اللي غادي يبقى يتواصل بهم مع لي دو روتور اللي بعاد عليه. دونك نعاود نشرح هنايا في هذا الكلاود قلنا باللي في هذا السيريال 0 بغينا ار 1 يتواصل مع ار 2 ومع ار 3 مع ار 2 بالدي ال سي 101 ومع ار 3 بالدي ال سي 103. قلنا له في السيريال 1 بغينا ار 2 يتواصل مع فوالا اللي هو هذا. نحاول نبقى نبين لكم هنا باش نتفاهموا اكثر. السيريال جوج قلنا 101 102 103 والسيريال 1 قلنا له بغينا ار 2 يبقى يتواصل مع الروتور دونك فوالا ار 1 بالدي ال سي 200 201 ومع ار 3 بالدي ال سي 203. اوكي. ومشينا هنا للسيريال 3 سيريال 3 قلنا له هذا بغينا الروتور ار 3 فاش يتواصل يعني بقى يتواصل مع ار 1 بالدي ال سي اي 301 و ار 2 بالدي ال سي 302. اذا هنا دي ال سي 301 وهنا دي ال سي 302. الوغ دابا نشوفوا اذا هاد غادي حنا دابا غير حددنا. دابا غادي نجيو للفريم ريلي يعني نجمعوهم. اوكي. لان دابا غير سميناهم بحال الا سمينا في السيريال 2 سيريال 2 سمينا هاد دي ال سي 102 سمينا ار 1 ار 2 103 ار 1 ار 3 ولكن حنا كنقصدوا داك الشيء اللي قلت قبيله. دونك وكذلك في السيريال واحد سمينا 202 دي ال سي 202 سمينا ار 2 ار 1 ça veut dire la communication بين ار 2 ار 1 و 203 la communication بين ار 2 ار 3. لا ميم شوز بالنسبه لهنا في سيريال 3 دونك دي ال سي 301 ار 3 ار 1 سميناه ولا دي ال سي 302 دونك سمينا ار 3 ار 2. دابا غادي نجيو نربطوا بيناتهم هنا في الفريم ريلي لانه لحد الساعه ما كيعنيش باللي غتكون كومونيكاسيون. لاحظوا ما كايناش كومونيكاسيون. دابا هذوك غير تسميات سمينا للدي ال سي اي باش حنا يسهل علينا نجمعوهم في الفريم ريلي. دونك كيفاش غنديروا نجمعوهم في فريم ريلي؟ غنجيو هنا فريم ريلي. لاحظوا دونك شنو غنقولوا له؟ غادي نقولوا له دونك في السيريال غادي نختاروا هنا سيريال 0 غادي نقولوا له بغينا ار 1
يعني لو دي ال سي اي اللي هو 101 اللي هو بين ار 1 و ار 2 بغيناك تكونيكتيه مع سيريال واحد. صافي دير هنا يعني هذا اللي غادي يجي دي ال سي اي من 101 اللي غادي يربط بين ار 1 و ار 2 غادي نربطوه من الجهه الاخرى ديال ار 2 هنايا عاوتاني غادي نقولوا له غادي تربط مع السيريال واحد اللي هو 201. ها هو 201 وغادي نقولوا له اجوتي. حنا ربطنا دابا ار 1 مع ار 2. صافي دابا كنديروا الربط. دابا هنا كنديروا الربط يعني الكامل بينات هاد لي زانترفاس بينات هاد لي تيرمينو. دونك هذا وهذا دونك ربطناه من جوج جهات. دونك الا هذا بغى يتواصل دونك كيدوز على سيريال جوج صفر عفوا وكيمشي للسيريال واحد وكيوصل عند هذا. لا ميم شوز غادي نربطوا دابا سيريال صفر عاوتاني بين ار 1 و ار 3 هاد المره وغادي نقولوا له دونك الا بغيتي تربط غتمشي لا هاد المره غتمشي للسيريال جوج. غتمشي للسيريال جوج هو فاش كاين ار 3 ار 2 دونك اللي هو الدي ال سي 301. دونك هذا الدي ال سي 301 دونك ربطنا السيريال زيرو قلنا له الا بغيتي تمشي لعند الروتور 3 اوتوماتيكمون خصك تمشي لعند السيريال جوج ودوز مع الدي ال سي 301 اللي سميتو ار 3 ار 1. متفقين؟ حنا ربطنا الجوج دونك بقات لنا نورمالمون ربط واحد وغادي تكمل يعني هذه الروابط هذه لان دابا التواصل بين ار 1 و ار 2 كيتم والتواصل بين ار 1 و ار 3 كيتم. بقى لنا التواصل بين ار 3 و ار 2 اوتوماتيكمون غادي نختاروا واحد في لي سيريال عندنا اختيار دونك نقدروا نبداو بالسيريال 1 ولا بالسيريال 2. دونك مثلا نبداو بالسيريال 1 وغنقولوا له الربط بين يعني بين ار 2 و ار 3 يعني في السيريال 1 الا بغينا نمشيو من ار 2 لار 3 اوتوماتيكمون صافي دير كو من سيريال 1 باش نمشيو مع الدي ال سي اي 203 باش تكون كونيكتيفيتي مع يعني بين من ار 2 لار 3. دونك هنا اختارينا الدي ال سي اي 203 اللي هو ار 2 ار 3. الوغ في هذه الجهه الاخرى خصنا نختاروا خصنا نختاروا السيريال جوج ونختاروا 302. داكشي اللي غنديروا هنا. دونك غادي نمشيو السيريال جوج وغادي نديروا 3 2 صافي دير دي ال سي 302. دونك هنا كنكونوا ربطنا السيريال واحد مع السيريال جوج في لا كونيكتيفيتي بين ار 2 ار 3 ربطناهم هنا بلي 2 دي ال سي اي دونك 203 من هنايا وهنا 302. دونك غادي نديروا له اجوتي فوالا وهكا غادي نكونوا دابا اسيغينا لي كونيكتيفيتي دونك بالفريم ريلي وغادي نشوفوا واش فعلا غيدوزوا مزيان. دونك غادي نصيفطوا من ار 1 هنا لار 2 اوتوماتيكمون لاحظوا سكسيسفل. ها هي سكسيسفل. كذلك نحاول نصيفط من ار 2 لار 3 ها هي سكسيسفل. كذلك نحاول نصيفط من ار 3 لار 1 ها هي سكسيسفل. وبذلك كيكونوا كلهم سكسيسفل. دونك هنا اي وحده فيهم يعني بغيت نصيفط الاخرى دونك اوتوماتيكمون سكسيسفل. الوغ المساله بسيطه. انا غادي نعاود نلونسي لكم هذه ديال الفريم ريلي دونك باش تشوفوها وديروا كابتشور ديكرون دونك فيها اوكي. دونك نتمنى تكون دازت عندك مادموزيل. برافو عليك ما عندي ما يتسال. برافو اكسيلون ترافاي. دونك اكسيلون ترافاي. نتمنى جميعكم تكون دازت عندكم بنفس الصيغه. برافو ما عندي ما يتسال. دونك نتمنى جميعكم تكون دازت عندكم بنفس الصيغه. واللي عنده شي اشكال يحاول يعلمني لان المساله بسيطه في البونت تو بونت فريم ريلي بونت تو بونت. دونك كنكرييو هنا لي دي ال سي اي في هاد لي زانترفاس بعد ما راه ديجا حددناهم في لي غوتور ثم كنجيو نربطوا بيناتهم هنايا في الفريم ريلي. دونك كيكون ذاك الربط بينات هذوك لي دي ال سي اي مزيان. برافو عليك مادموزيل. دونك نتمنى زملاء